Hello la famille. Alors اليوم عندنا فول داي كيو ان اي، يعني غادي نجاوبكم على كاع لي كيسيون اللي حطيتو ليا في ستيكر ديال لي ستوري في انستغرام. يكونوا دي كيسيون بيرسونيل، دي كيسيون على لونطرينمون، دي كيسيون على الماكله، على القرايه، على الخدمه. المهم ان بو دو تو. حاولت نختار لي كيسيون اللي بانوا ليا لي بلوز انتريسونط واللي غتستافدوا منهم. دونك دابا غادي نديكم معايا، غنترينيو بعدا قبل ابر بودي، كثر فوكس صدر ظهر. غنخدموا كامل سوبر سيت. غنمشيو دابا نترينيو وابخي ندوزو الخدمه ونصور لكم كلشي. ما قدرتش نصور لكم في الاخر ديال لا سيونس، كنت باغي نشرح لكم الورك اوت. عيط لي الليفرور، كنتسنى واحد الكولي نوريكم شنو فيه. يلا قلت لكم بان باغي نوصلوا دغيا ومجدولين. قالت لك بغات تسوق. دونك الله يستر الله يحفظ. شوف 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 الغيط، شوف الغيط. هبطي فنان. شوش واحد كيصوب فنان طالع. غازي عمر اجي اضوال بقي اضوات. بعدين هاد الخطوه بقي اضوال. وخلي بقي غادا ماشي وقف في سبان في روج، سبان في روج. رياض لابا. يلا جو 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 جو. هاجي جو عندك. نبدا نفريم بشويه بشويه نفريم بشويه. انا غازي جو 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 جو. الرجل وحده الاخرى حيدها ديك الرجل، حيد ديك الرجل. ايه وكو كان واحد فوق شي دراري. فاش بان لكم المهم فاش بان لكم واحد الطوموبيل فيها مجدوري، ما تجيو لا موراها لا قدامها لا حداها لا. دودان واو ناري شنو كدير؟ مجدولين. الا كان الموطور حداك وضربتي هاد الكود فوق راه غتلوحي. تبعي هذاك ووقفي في داك الفوغو. بارك فيني زيرينا فراني صافي. لي كات سينيو بون. انا ما بقيتش باغي هادشي. انا هبط تعويره ولا لا؟ كونوا دي بروبليم ديال الغيط. دابا نشوفوا شنو كاين في البوست ورك اوت ديالي. عندي كاربس، بروتين، طون. هنا بودي بيلدرز لايف، هنا حياة الرفاهية. شنو هي هادي؟ سويت بوتيتو. بطاطا حلوة. يا وهذا شنو هو؟ تشيكن بريست. الصدر ديال الدجاج. وهذه شنو هي؟ watermelon. البطيخ دلاح. الدلاح. انا شحال عندك ديال الدلاح؟ برتين كيلو.
كيلو بارك الله. وهادي صوص سكري. صحه. يعطيك الصحة. دابا وصلت الوقيته اللي غادي نجاوبكم على لي كيسيون ديالكم. جاوني بزاف ديال لي كيسيون في انستغرام، كانوا دي كيسيون بيرسونيل، دي كيسيون اون رابور مع السبور، دي كيسيون على الخدمه، على القرايه، يبانوا ليا انتريسونط واللي غادي يقدروا يعاونكم وتقدروا تستافدوا منهم. واش السكس افيكتي الناس اللي كيترينيو؟ دا السكس افيكت يور لايف بالنسبه اللي كيترينيو؟ بغيتي تو سكي ريبونس سيانتيفيك وكنتي فريمون انتريسي بلو سوجي، هو لارتيكل غنخليه لك هنا. طريقه اخرى نقدر نقول لك ان كاين بليزيور فاكتور اللي كيل فو بروندر اون كونت، مي ان جينيرال حيدو دابا من لا تيوري نقول لك ان ما كاينش اليان ديريكت. ان فيت ما كاينش اليان ديريكت من غير الا كنتي مسطي ودرتي داكشي رايت بيفور سيشن ديالك ديك الساعه خويا لي بيرفورمانس الله يعاون. المهم بوست ورك اوت كول صاحبي ودير كارديو ديالك، ارتاح ليه في داك الكارديو. الكنابيس كي افيكتي صحاب لاصال اي مين لايك مره في السيمانه. الا قلتي لي مره في السيمانه يا با بروبليم، الا قلتي لي مره في ما عرفتش شحال يا با دو بروبليم، مي اللي خصك تعرف سي كو نورمالمون الكنابيس راه كيتستعمل بور كومباتر لو ستريس. اوكي كيتستعمل ادويه، كاين ادويه فيهم هادشي، مي الا كنتي غتكون اكرو بيان سور غي افيكتي ليك لي بيرفورمانس ديالك و غي افيكتي ليك ليفولوسيون ديالك و الديفلوبمون مسكولير ديالك. هادي راه حاجه باينه. ابخي كاينين الناس اللي اكرو اللي ضروري ما خصو بور دي ستريسي وباش يتكونسونطرا في لا سيونس ديالو كي ياخذ شي حاجه افون لا صال. المهم كل واحد وكيفاش داير، مي انا جو كونساي با و فوالا. الاستقلال في بلاد اجنبيه راسك واش صعيب؟ كيف كانت التجربه؟ هاد لا كيسيون الصراحه مزيانه. اللي غنقول لكم ان هاد ليكسبيريونس الصراحه كنصح بها اي واحد انه يمشي لشي بيي اخر، يجرب انه يستقر في شي بلاد اخر. علاش؟ دو ان كتبدل لونفيرونمون ديالك. فاش كتبدل لونفيرونمون ديالك ما كتبقاش تكذب على راسك، حيت تيلمون كنكونوا حنا وسط واحد لونفيرونمون يا الصحاب يا لا فامي كو ما كنتعرفوش على ذاتنا، ما كنعرفوش راسنا شنو باغيين، شنو هو لوبجيكتيف ديالك الراسك، شنو هو لوبجيكتيف، شنو هما الحوايج اللي باغي توصل لهم، شنو هما الحوايج اللي باغي تحقق، شنو هما الحوايج اللي باغي دير. فاش كديسوسيا من هذا لونفيرونمون وكتمشي كتعيش في ان اوتر انفيرونمون، تماك كتبدا تختار ان نوفيل انفيرونمون. اي فاش هذاك الاختيار ديالك والاختيار ديال دوك الصحاب الجداد، الاختيار ديال داك لو سيركل الجديد، كيبين ليك ان فيت لوبجيكتيف ديالك وشنو اللي انت باغي دير. اختار ناس اون فونكسيون دي لوبجيكتيف ديالهم، اون فونكسيون دو واش هما بحالك، واش باغيين يوصلوا لشي حوايج بحالك. دونك تما كتكتشف ذاتك. هذه دو ان كتكتشف ذاتك. ثانيا كتولي عندك لو سونس لا ريسبونسابيلتي، يعني كتولي مسؤول وكتولي كتهز المسؤوليه وكتولي كتفكر في بزاف د الحوايج ما كنتيش تفكر فيهم كنتي باقي ساكن مع داركم ولا باقي نفس السير. ثالثا لو شونجمون ديما مزيان. لو شونجمون كيخليك انك ما كتبقاش في واحد لا روتين وكيحل لك عينيك على حوايج جداد. رابعا لا ديكوفيرت، كتكتشف ثقافه جديده، كتكتشف ناس جداد، كتكتشف واحد لا روتين دو في، نمط العيش جديد. المهم بزاف البلانات. انا بور ليكسبيريونس ديالي كنقول لك عشت في فرنسا، عشت في السويد، عشت في تركيا. كل اكسبيريونس كانت ديفيرونت، كل اكسبيريونس تعلمت منها شي حاجه جديده، كل اكسبيريونس عرفت على راسي شي حوايج جداد وخلاوني نولي لا بيرسون اللي انا دابا. دونك كو سو سوا بوين دو في بيرسونيل، كو سو سوا في قرايه، في خدمه، في لونطرينمون، في كولتوريلمون، ليسبري ديالك كيفاش كيتحل، لا كولتور اللي كديكوفري. المهم اكسبيريونس واعره. وكنصح اي واحد الا كانت عنده لوكازيون ولا كان عنده كيفاش يمشي يا قرايه يا خدمه يا اي حاجه ميم سفر يمشي ويجرب. باش نقدر ندوبي وانا عندي 20 جايز، الاولاد والبنات، الدوباج ولا الاستعمال ديال دي زورمون باش تزيد في لي بيرفورمانس ديالك وباش تزيد لو ديفلوبمون مسكولير ديالك راه ما عندوش علاقه ديريكت بلاج ديالك. اوكي بوغ الدراري اللي في البيك ديال لادوليسونس ديالهم اللي في لا بوبرتي ديالهم يلاه سالاو باقي لي زورمون طالعين السما، باقي التيستو كيرشرش، مات الدراري كيرشرش. المهم تيستو طالع، ايفيتيو لي زورمون، خليك قاد غير ماكلتك، قاد لك لونطرينمون ديالك وقاد سورتو النعاس ديالك باش تسيكريتي
enough les hormones ديالك يعني suffisamment d'hormones sécrétées فاش تنعس recovery مزيان الماكله مزيان l'entraînement مزيان راه غتبيرفورمي وغيكون ديفلوبمون مسكولار عندك واعر. ابخي شوف دوباج الدراري بصفه عامه كما كان لاج ديالك استعملو بور ان اوبجيكتيف بيان بريسي. الا كنتي غتستعمل الدوباج باش تطلع اون كومبيتيسيون اللي كاع لي كونكورون ديالك طالعين بالدوباج بيان سور كو غدوب. الا كنتي غتستعمل الدوباج غير باش تطلع شيب نورمال ديال البحر ديال الشوتينغ ديال اللباس ديال الحوايج ديال هادي ولا غير بور تو سونتير بيان سا سيغ ريان. راه حيت الدوباج فيه السايكل والبوست سايكل وفيه دي سايد افكتس يعني فيه دي زيفي سيكوندير اللي كيكونوا خايبين وزوينين المهم فيه روينه كامله دروينه بلا ما ديرها جوست باش انك تطلع فورمه. اوكي ديرها بور ان اوبجيكتيف بيان بريسي. Comment tu gères ton budget financier sachant que ton style de vie demande de l'argent. Healthy lifestyle, ماكله خروج سفر. اوكي alors مزيان هاد لا كيسيون سي اللي نقول لكم الدراري سي كو اسيو نحطكم vous avancez dans la vie انكم تملتيبليو لي سورس دو ريفونو ديالكم c'est-à-dire ما تبقاوش معتمدين على اون سول سورس دو ريفونو. كنتي معتمد على ما عرفت كنتي étudiant par exemple دير plusieurs jobs en parallèle دير tu peux aussi faire des services en ligne تخدم غير من PC ديالك دير des services pour d'autres personnes des particuliers ou des entreprises. كنتي كتقدر تخدم الويكاند كنتي المهم اسي ميم لا ميم شوز بور لي سالاري اسيو انكم ديفيرسيفيو لي سورس دو ريفونو ديالكم. ابخي الا محدك زدتي في الحياه وجمعتي واحد راس المال اسي دانفيستير بلوزيور دومين ريل استيت انفيستير في جو سي با في لا بورس انفيستير في دي بروجي اللي غادي يخليو لك واحد لو ريفونو باسيف اللي غادي تقدر تعاون به. دونك ديك الساعه غتقدر تجيري البودجي ديالك. انا بيرسونيلمون دابا ما معتمدش على اون سول سورس دو ريفونو شوز اللي كتخليني انني ما كنحسش فريمون بلو كو ديال الماكله اللي ديال هذا ستيل دو في. كل واحد يمشي على قد جيبو ماشي ضروري تشري الواي ماشي ضروري تشري لي كومبليمون اليمونتير راه سي با ستيل دو في ما تبقاوش تخلعوا بان لا خاصني فلوس باش هادي نو تقدر تشري شي بازيك وتطلع فورمه نقيه وهذا. ابخي السفر عاوتاني حتى هو على حسب البودجي تقدر تسافر بون سوم طالعه تقدر تسافر بون سوم هابطه راه كل واحد كيمشي على حسب البودجي اللي غيخليه انجوي داك السفر اللي غيخليه يستافد ويديكوفر يديكوفري pour découvrir. Alors عندي ديكالاج ما بين اليد اليسريه واليد اليمنيه واش كاين شي حل بوغ سا؟ شوف ديكالاج ما بين اليدين ديكالاج ما بين الرجلين راه عند كلشي سي تو افي نورمال سي ناتوريل كلشي عنده ايد صحاح من الاخرى كلشي عنده جهه في الظهر كتف صحاح من الاخر رجل صحاح من الاخر. اللي غادي ننصحك وهاد النصيحه جوبونس فيه درتها في لي ستوري خدم بليزولاسيون يونيلاتيرال حاول تخدم ايد وتعاود تخدم باليد الاخرى حاول تخدم الليج اكستنشن باليد ومن بعد برجل ومن بعد رجل اخرى جو سي با لات حاول ديك لا ماشين ديال الهامر حاول تخدم بايد وتخدم باليد الاخرى. المهم فاريي وهكا تقد ديكالاج ديالك ما تبقاش عوال غير على خدمه نورمال لي زيكزارسيس بازيك اللي كتعرف. حاول تكون كرياتيف شويه en fonction des problèmes اللي عندك. Where are you living? Actuellement Casablanca ولكن نورمالمون كنسكن ما بين المغرب وفرنسا مي دابا actuellement في الحدود ديجا راه حلوا الحدود. فين واصل النيفو ديال الشيب ديالك؟ الوغ ملي بديت لا سيري الشيب ديالي راه تبدلات جو بونس تكونوا لاحظتوها في الفيديو. كنت يلاه رجعت من واحد الانقطاع عن الدايت وعن الورك اوتس بطريقه منتظمه. دوكو دابا رجعت لونطرينمون ديالي رجعت النعاس ديالي مورا رمضان. دونك نقول لك ان الشيب ديالي راه غادا مزيان النيفو ديالي غادي مزيان مي باقي لا كومبيتيسيون بعيده. دونك دابا باقي بودي ريكومبوزيشن عاد ابخي باش ندوز النشيفه ديال الصحراء غنوريكم كلشي شنو اللي حسن على حسب الاكسبيريونس ديالك لا في ان كوبل ولا لا في سيليباتير. واو لا في ان كوبل جو بونس لا في ان كوبل حيت لا في دو سيليباتير الدراري تقارنا هذه اولا مناش الدراري غيفهمون. ثانيا سي بيان دو بارطاجي اون فري اون فيان اللي جينا ندوز بصح راه سي بيان دو بارطاجي الحياه ديالك الكوتيديان ديالك مع اون بيرسون
خاصة كان ديك لا بيرسون حتى هي عندكم لي ميم فهمتي لا ميم باسيون لي ميم زوبجيكتيف Merci beaucoup. لي ميم فالور لي ميم برينسيپ سي جونتي خويا الصراحة بلان ابخي بور لي سيليباتير الا كنتو سيليباتير باغ شوا وانكم كتفضلوا انكم تعيشوا بوحدكم صراحه انا ما كنفهمش هاد الكايند اوف بيبل الا كنتو سيليباتير باغ اوبليغاسيون ما لقيتوش لا بون بيرسون ما فهمتي هذاك الشيء كنعذركم مي سي سي كيسيون دو شوا être en couple c'est beaucoup mieux صراحه. Après pour parler plus sérieusement je pense que البلان هو ديال انك تكون en couple هو انك كتقدر تكون عندك اون بيرسون حداك اون بيرسون اللي تعاود لها تي بروبليم اون بيرسون اللي تعاونك في افري داي اون بيرسون اللي خالتي سلام خالتو سمع الناس زوينين سي هاي المهم عندك اون بيرسون تبارطاجي معها لا باسيون ديالك تبارطاجي معها شنو باغي دير تقدر تعاود ليها تقدر تشاور معها دي فوا راه كتكونوا دي تروك ما تقدرش تشاور مع everyone سو فوالا جو بونس كو هذا هو احسن بلان و صحه و فوالا كاين شي واحد كيبقى يصدعك كل نهار يبقى يعصبك كل نهار يبقى يطلع لك في راسك كل نهار يبقى يطرطح لك كل نهار ويعني كل نهار واش المغرب ولا الخارج بوغ تو خليج بلان الخليج واش المغرب ولا الخارج انا بيرسونيلمون بوغ موا المغرب علاش المغرب حيت جو نو مو سون با à 100% bien autre part que le Maghreb. Ça veut pas dire que je ne me sens pas bien ailleurs, mais في المغرب ouais exactement زعما راه عشت في des pays différents mais في المغرب je me sens chez moi et déjà هذا البلان c'est quelque chose là c'est quelque chose de très important se sentir chez soi. Après واش انت داكشي اللي كدير في حياتك غتقدر ديفلوبيه في المغرب حيت جو سي كو بزاف الناس كيديروا شي لعيبات اللي في المغرب كيحس راسو لا با دوبورتونيتي لا با دو شانس لا با دو ما كاينش فين يطور داكشي ديالو. there is always a way ما غتلقى البلان كيفاش تطور سوا طون طالون سوا طون سافوار فير سوا تي كومبيتونس في المغرب. اول بلان الدراري سي كو انايا اختاريت المغرب over many countries. Ça veut pas dire que je vais pas aller découvrir d'autres pays, ça veut pas dire que peut-être que je vais m'installer dans d'autres pays pour une expérience de quelques mois ou quelques années, على حساب تشوفوا معايا. Mais d'abord actuellement le Maghreb ou le futur, vraiment ou finir mes jours, ce sera le Maghreb. Voilà. الولد اللي دابا في الباك ياك وسولني واش لي زيتود سوبيريور ضروريين باش ينجح في حياته. القرايه مهمه ولكن ماشي هي كلشي. اللي بعدا واحد لا فراس كي ريزوم. ثانيا شنو نقول لك القرايه مزيانه دون لو سونس انك تقدر تستافد وتقدر تتعلم بزاف الحوايج ما غتقدرش تتعلمهم في شي بلاصه اخرى من غير المدرسه. ابري بور لي جون اللي كي فريمون انتريسي لشي دومين وكيقلبوا بوحدهم وكيديروا دي ريشيرش بوحدهم وكيمشيو كيقراو كتوبه كيمشيو يشوفوا سور انترنيت كيمشيو يديروا دي فورماسيون ابار راه كتسمى قرايه راه كتسمى كتقرا راه انديريكتومون انت كتقرا كيجي لك لا راه ما كتقراش راه هذيك راه قرايه بحد ذاتها راه قرايه اي هذيك اون بلوس سي بلوز افيكاس باسكو قرايه اللي انت اختاريتي واللي انت تانفيستيتي فيها. مي الدراري الا كنتو كتسولوا على القرايه لي بوست باك سيل فو بلي فيت ان تروك اللي كيعجبكم فيت ان تروك اللي حاسين براسكم غادي ديفلوباو فيه فيت ان تروك اللي كيساعد ليبانويسمون ديالكم كي كونتريبيو لو بيان ايتر ديالكم و كي كونتريبيو ليبانويسمون كو سو سوا بيرسونيل ولا بروفيسيونيل ديالكم. ما تمشيوش تقراو شي حاجه غير حيت فلان قراها ما تمشيوش ديروا شي حاجه غير حيت فيها الفلوس راه كلشي فيه الفلوس الا كنتي كتستعمل هذا يو كان ميك ات والله مي زعما سانسيرمون ما يبقاوش الدراري شنو نقول لكم سورتو بالنسبه للناس اللي كيقراو في دي دومين بحال دابا انا اون ايكول دو كوميرس كنت في ايكول دو كوميرس نعطيكم ليكزامبل ديالي كنسمعوا ديما على فان لا زعما فاش غناخذوا سبيسياليتي ديالنا الدراري اللي غيقراو الفينانس فيه فلوس كثر ماركتينغ سي با توب الاي ار اش سي با توب
شفتي كتوجدي لا نو مي سيريوزمون شي سمعنا الفينانس نو وي سي فغي سي الموين لا موين ديال لي صالير ما غاتحيدهاش مي الدراري راه ماشي كلشي كي لو ريفوني ديالك ماشي هو لو صالير ديالك هادي دو 1 باش ديرها في راسك دو دابا شوف دابا درتي ليهم الفا 55 اي فهموها عاود سمع هادي لو ريفوني ديالك ماشي هو لو صالير ديالك دو هاديك سي موين اوكي دونك انت دير لهم فيديو بحق الله عاد سي غيستافدوا نكمل الجمله دو هذيك اون موين وانت مش ضروري تكون في لا موين تقدر تكون اون اكسيبسيون دونك بوركوا با اي دو 3 بقات واش كتعجبك الحاجه ها انت فيها فلوس ها انت ما عرفت شنو ها انت عندك واحد سيغتان اتيكيت لاصقه عليك ولكن اصاحبي سي تو في سا 2 ans بقات في الاستمراريه اسكو تو بورا فير سا pendant toute ta vie ما بقاتش في 2 ans 3 ans ديال لاصقه عليك اون اتيكيت tu fais un truc non est-ce que tu pourras le faire pendant 15 ans 20 ans 25 30 45 ans même 45 ans بزاف مي بون راكم فهمتوني و جو بونس كو هادي كانت لا ديرنيير كيسيون اللي نجاوب عليها مون لا فامي يلا ساليت المونتاج ديال لا فيديو لقيت راسي ما درتش اوترو ما درتش كونكلوزيون المهم كانت هادي لا فيديو ديالنا دابا حنا باقيين في الخدمه دابا شي 12 الليل ما باين عليا في عيني نتمنى تكون لا فيديو عجباتكم عجبكم الكيو ان اي عجبكم الفول داي ونتلاقاو في لا بروشين فيديو اللي غادي تكون ناضيه